هل أنت ذاهب إلى رؤية النساء؟ حسنا، لا تنسى أن تأخذ السوط معك. هذه المقولة للفيلسوف نيتشه، كل العالم عاب عليها على أنه نيتشه يحتقر النساء ويدعو إلى ضرب المرأة، لكن بهذه الصورة تتوضح المعنى بعكس ما فهمناه، بأنه في يوم من الأيام قاعد يمشون الفيلسوف نيتشه وبول راي والبنية سالومي. سالومي البنية اللي عشقها نيتشه وعشقها بول راي، لكن هي اعتبرتهم مجرد أصدقاء. فقاعد يمشون وشافوا هاي العربانة اللي تسحبها الكلاب، فنيتشه طلب من بول راي انه يوقفون بمكان الكلاب ويخلون سالومي تركب العربانة وتلزم بيدها السوط، في إشارة إلى أنه النساء هي من تتحكم بالرجال، وأنه أنت من تذهب إلى رؤية امرأة لا تنسى أن تسحل كرامتك وتنذل أمامها. فهو يقول بما معناه أنه أكبر الرجال ممكن أن تنسحل كرامته وينذل ويضعف أمام أي من النساء. أحد الفلاسفة يقول: النساء صداعنا الأكبر. فهذا الكلام ممكن أن نتفق وياه أو نختلف، لكن هذا المعنى من هاي المقولة وهذا المعنى من هذه الصورة، فالأمر مطروح لكم وممكن نختلف أو نتفق، لكن الكلام هذا اللي موجود.